أهلا مشاهدي الكرام، نتمنى إن شاء الله في كل فيديو نلقاكم في أحسن الأحوال يا ربي. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم إن شاء الله غادي نحضروا مع بعض لي بات بالخضر اللي كتجي على الشكل هذا رائعة لذيذة في المذاق ديالها. إن شاء الله غادي نجربوها وغادي تنال الإعجاب ديالكم. والآن بلا ما نطول عليكم خليكم مع الوصفة وكيفية التحضير وفرجة ممتعة. وعلى بركة الله مع المقادير. اول حاجه اللي كنحضروها وهي لي بات ديالتنا اللي كنديروها كتطلق لينا. كناخذوا الماء اللي كيوصل لنا لدرجه الغليان، كنوضعوا معاه الملح حسب الذوق، القليل من زيت المائده، او كنديروا لي بات ديالتنا كتطلق ما بين 8 حتى ل 10 ديال الدقائق. من بعد كنصفوها من الماء وكنخليوها على جنب. وعلى بركة الله كناخدو حبة ديال الخيار. بعد ما كنحاول انني نقطعها مربعات كيف تلاحظوا معايا، فانا نهائيا ما نقيتهاش كامله، خليت لها بعض القشور ديالها لان الخيار والقشور ديالته غني بفيتامينات، غني بالمعادن، كذلك كينظم لنا الضغط الدموي. بالنسبه للناس اللي كيعانيو كذلك من ارتفاع في الكوليسترول فكياكلوا الخيار كيتقاد لهم، يعني مع المداومه كيتقاد لهم نسبه ديال الكوليسترول. كذلك كناخدو بعض الحبيبات ديال المطيشه. بعد ما كنقطعها على جوج، هنا خديت حبه ديال الفلفل الحمراء، حبه خضراء، كنحاول انني نشويهم على البوطه. من بعد البنات كنقطعهم شرائح على هذا الشكل هذا. بالنسبة للكمية كيبقى لكم حسب الرغبة، حسب عدد الأشخاص المتوفرين في البيت. فأنا بالنسبة للبات فخديت 400 غرام. هنا البنات خديت القمرون. بعد ما كنحاول أنني نقليه اللي كيكون في واحد النار أو واحد الزيت اللي كيكون دافي مزيان، كنحاول نوضع معاه القليل من الملح وكنقليه مزيان. هنا خديت حبة ديال الخيار، غادا نحاول أنني ناخد لها بعض القطع اللي كيكونوا دائرين على هذا الشكل فقط للتزيين، وكيبقى لكم نتوما الاختيار. خديت كذلك بعض الحبيبات ديال الفلفل اللي كنقطعها دائري على هذا الشكل، وغناخذ كذلك الخس بعد ما غنقطعو يعني شرائح رقيقه على هذا الشكل هذا. كذلك حتى هو غنوضعو مع المقادير ديالنا. نتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الوصفه، صراحه كتجي رائحه لذيذه. فعوض ما اننا كنبقاو دائما نحضروا لي بات ديالنا مع لاصوص ديال المطيشه والكفته اولا مع، يعني دائما كنحضروها بلا صوص، فكنحاولوا اننا يعني الاكلات ديالنا فكنحاولوا اننا نديروا هذه الطريقه هذه. صراحه كتجي صحيه مشبعه. ان شاء الله غتجربوها وغتنال الاعجاب ديالكم. وانا متاكده ان الكثير من النساء غيكونوا كيعرفوا هذه الوصفه هذه. انا صراحه كتعجبني، قلت لا علاش لي ما نشاركهاش معكم. غنستمر ان شاء الله حتى غنكمل الكميه كامله ديال الخس عندي. فكنأكد يعني النسبه ديال الكميه كتبقى لكم حسب الرغبه. هنا حديت حبه ديال لافوكا بعد ما كنقطع النص مربعات صغيره، وكذلك النص اللي غنقطعو على هذا الشكل هذا الشرائح. غنخلي منه واحد الكميه اللي غادا نزين بها لي بات ديالتنا من الفوق. هنا البنات خديت جوج حبات ديال الخيزو. بعد ما كنحاول اننا نقطعو مربعات كنوضعو في الماء، كذلك كندير معاهم قليل من زيت المائده، القليل من الملح حسب الذوق. كيشطلق مزيان. بعد ما كيشطلق كنحاول انني نصفيه وكنوضعو على لي بات ديالتنا. غنضيف كذلك قليل من زيت المائدة، شوية ديال الملحة، وكذلك الفلفل الأسود. بالنسبة للملح والفلفل الأسود كيبقى لكم حسب الذوق، فأنا فقط خديت العبار بإيدي. وكذلك غادا نوضع تقريبا واحد المعلقة صغيرة ديال الجنجلان بيض. كيبقى لكم الاختيار إلا بغيتو تضيفوه أو لا فهو اختياري. وكذلك وضعت القليل من الزيتون الاسود. غنخلط المكونات كاملين كيف تلاحظوا معايا، فهي بكميه يعني بسيطه ديال الخضره كتقدروا انكم تحضروا هذه الوجبه هذه. بالنسبه للقمرون الا ما متوفرش عندكم فكتقدروا ديروا علبه ديال الطون اللي كتباع في المحلات التجاريه، حتى هي كتجي رائعه في هذه الشلاضه ديالتنا اولا في هذه لي بات ديالتنا. وانا ناخذ شرائح ديال لافوكا اللي خليتهم للتزيين، كذلك القليل من القمرون، وغادا نبقى نوضعوه على الوجه ديال الكليبات ديالتنا، كذلك القليل من الزيتون، وغنزينها على الشكل هذا. بالنسبه للتقديم كيبقى لكم حسب الاختيار فاش ما نتوما حبيتوا انكم تحضروا لي بات ديالكم وتقدموها بالصحه والراحه. بالنسبه للقمرون الا ما متوفرش عندكم فكيف قلت لكم كيمكن لكم ديروا اي علبه ديال الطون حتى هي كتجي بها رائعه. وانما غير الطون تخليوه فقط ديروه غير من الفوق، نهائيا ما تخلطوش مع لي بات ديالكم. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال الوصفه ديالتنا ديال اليوم. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. ولا عجبتكم ما تبخلوش عليا باللايك لانه كيشجعني ويخليني دائما نبقى نقدم لكم كل جديد. وكذلك الا كنتوا جدد لاول مره كتشاهدوا القناه ديالي ما تنساوش ديروا تفعيل الجرس الاحمر باش دائما يبقى يوصلكم كل جديد. وبما انني وصلت معكم لنهايه الفيديو فكنقول لكم دمتم في حفظ الله ورعايته، الى فيديو اخر ان شاء الله.